قال الأصدقاء والأهل عن والأحباء، حقيقة ما لقينا حدا يحكي عنا منيح لجوي. حاولنا مع مديان رضوان ومير نجابي قرايبتها مع بعضهم، نشوف مين طلع شو طلع معهم. هات لنشوف. أنا عندي العائلة نمبر 1 وكل شيء تاني بيكون نمبر 2. هابي مادر داي جوال، اي لاف يو، انعاد عليكي، الله يخلي لي اياكي، احلى دوتر بالعالم واحلى ام لثلاث اولاد. اي لاف يو سو ماتش، انت حياتي وقلبي وعمري. اي لاف يو جوال. هابي مادر داي حياتي، انت احلى واقوى واذكى ام بالكون، وانا والولاد كثير محظوظين انه عندنا اياكي بحياتنا، ومنحبك ومنموت فيكي. وي لاف يو. هاي الكلمة اللي دايماً على لسانها لجوال. جوال أم مع طاقة محبة، دايماً ولادها بيجوا قبل كل شيء، قبل ريحتها، قبل مصلحتها، مثل حيلا أم. جوال ربت ولاد من عدة أجيال، وإذا منطلع على ألا وبيلي الولاد الأكبر منشوف قدي تربيتهم حلوة، قديشهم ولاد emotionally mature وبيعرفوا to communicate، ياخدوا ويعطوا. I love you so much and I'm so proud of you. حبيبي happy mother's day. جوال انت من اروع الاشخاص اللي انا تعرفت عليها، من الاشخاص اللي عن جد نادره بالحياه، مش بس حلوه من برا، حلوه من برا ومن جوا احلى. بحبك كثير، انسانه شجاعه، انسانه قويه، انسانه عندها مبادئ بالحياه كثير حلوه. اجان بحبك وبتمنى لك احلى مادرز داي. جوال بلا فلتر. هابي مادرز داي لجوال، وعن جد جوال بدي اقول لك انه انت ام بتعقدي، وهذا الشيء لمسته لما صورنا جوال بلا فلتر قديش ولادك وعائلتك هن اولويتك. هابي مادرز داي جاي، ينعاد عليكي بالصحه والاستمراريه والنجاح الدايم، ولاف يو سو ماتش سوبر مام. يو ار ذا بيست مام، يو ار ذا بيست فريند، يو ار ذا بيست wife, the best daughter, you are the best at everything, because anyway you will not accept to be less than the best. I love you so much and I'm so lucky to have you in my life as a friend, as a colleague and as everything. أكثر شيء بحبه فيها هو قلبها، عندها قلب طفل صغير ما بشوفه كتير بهالحياة، صديقة مخلصة بتضحي لأصحابها للآخر، بتضحي لعائلتها، بتحب كل العالم اللي حواليها، قلبها أبيض ومهضومي كتير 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 كتير، وبتضحك لأنه بتقلد كتير منيح. جوال سوبر وومن، هي دايما كلمتي لإلها، على طول ملحقة على كل شيء، ما بتأثر بشيء. Hey mom, happy Mother's Day. I just wanted to send you this to let you know that I really miss you and that I'm doing great. You know, it's really fun. I'm taking care of myself, even though I know how scared you get with me being over here. And I wanted to tell you that I'm doing really well because I finally realized just how well you raised me, you know, as a mother. I realized just how much compassion and trust you put into letting me be my own person, and how difficult it is for you to essentially let me do what I want and move out. And it can be really scary, but I'm really proud of the like strong, brave person you are and how much love you've put into me. So yeah, I really wish I was with you right now, but since I can't, I hope this makes you feel better. All right, love you, Mom. Bye.